مرحبا بكم أطفالي الصغار، سنتعلم اليوم الحروف الهجائية. أصدقائي الصغار، إنه حرف الألف. الألف. أصدقائي الصغار، إنه حرف الباء. إنه حرف التاء. حرف التاء. حرف الجيم. حرف الخاء. حرف الحاء. حرف الدال. حرف الذال. حرف الراء. حرف الزاي. حرف العين. حرف الغين. حرف السين. حرف الشين. حرف الصاد. حرف الضاد. حرف الميم. حرف الطاء. حرف الضاء. حرف الفاء. حرف القاف. أحبائي الصغار، إنه حرف النون. أحبائي الصغار، إنه حرف الكاف. حرف الهاء. حرف الواو.